الزم بيتك، اقعد في الدار، معكم في داركم وشعارات أخرى. هاشتاغ التلفزيون الجزائري هو اليوم معكم في الدار، وشعارنا هو قوتنا في تضامننا، متواصلون دائما عبر قنوات التلفزيون الجزائري في اليوم المفتوح. إذن مشاهدينا الكرام، يأتيكم هذا اليوم التضامني الذي بادر به التلفزيون الجزائري في سياق جهود الجزائر للتحسيس والتوعية بمخاطر وباء كورونا المستجد والوقاية للحد من انتشاره، ومن خلاله نسعد باستضافة ياسين برويلة، صحفي مختص في الرياضة محمد، من أعلام الإعلام الرياضي في الجزائر وفي العالم العربي. ياسين برويلة، مساء الخير، مرحبا بك. الميكروفون الذي تعرفه ويعرفك جيدا. مساء الخير محمد، شكرا على التنبيه وشكرا على اولا الدعوه، ونتمنى اننا نقدموا الشيء اللي منتظر منا. نعم. ياسمين. مهدي بن علجية، لاعب مولودية الجزائر، اهلا بك. الله يسلمكم، السلام عليكم، يعطيكم الصحة على الدعوة، وإن شاء الله نفيدوا المشاهدين إن شاء الله بالتوعية تاعنا إن شاء الله البسيط. إن شاء الله. محمد. ياسمين، طبعا الفقرة التي ستكون رياضية بامتياز، نتشرف فيها باستضافة أبرز لاعبين وأكثرهم تتويجا في مسارح الكرة الجزائرية. محلل التلفزيون الجزائري عبر القناة الرابعة الناطقة بالأمازيغية، محي الدين مفتاح، مرحبا بك. مساء الخير محمد، نشكركم على هذه الاستضافة. قرب الميكروفون أكثر. مساء الخير محمد، نشكركم على هذه الاستضافة. العفو. طبعا يسعدنا استضافة صالح بيعبود، وهو الناطق الرسمي للاتحادية الجزائرية لكرة القدم، أو دعونا نقول مدير الاتصال بالاتحادية الجزائرية لكرة القدم. أحسن. السلام الله عليكم ومشكورين على هذه الدعوة، وتحية أخوية رياضية نزفها إلى كل متتبعي قناة التلفزيون الجزائري. طبعا صالح بيعبود هو أيضا من الإعلاميين المخضرمين الذين لهم باع كبير في الإعلام الجزائري الهادف. وما دام نتحدث عن الرياضة، معنا رقم واحد في الرابطة المحترفة لكرة القدم، الحاج عبد الكريم مدور، قادم إلينا من الشلف. شكرا أولا على القدوم من الشلف إلى العاصمة وعلى الالتزام أيضا، شكرا لك. شكرا سي محمد، الأخت الكريمة، الإخوان، الحضور، المشاهدين الكرام. واجب علينا باش نكونوا حاضرين في مثل هذه الأوقات التي تعيشها الجزائر ويعيشها الشعب الجزائري، ونحن هنا من أجل تقديم كما يقدمونه الإخوان في البلاطوهات، وإن شاء الله تفوت الأيام إن شاء الله هذه الحرجة بخير على الشعب الجزائري. ياسمين، أقاطعك فقط، اتصال هاتفي مباشرة تفضل. من فرنسا مع اللاعب الدولي السابق للمنتخب الوطني الجزائري كارل مجاني، مساء الخير، وأنت بفرنسا، كيف ترى الوضعية حاليا، وضعية فيروس كورونا؟ ما هي رسالتك للشعب الجزائري الذي اشتاق إليك؟ Bonjour à tous, salam alaikum à tous. Écoutez, aujourd'hui j'ai envie d'adresser un message à tout le peuple algérien, à toute l'Algérie, à tous nos parents, nos grands-parents, nos frères, nos sœurs, nos papas, nos mamans, nos filles, nos fils, pour leur dire qu'on a besoin de beaucoup de patience, beaucoup de courage. C'est une période qui n'est pas facile à vivre pour tout le monde, mais l'Algérie et le peuple algérien a toujours fait face dans toutes les situations. Je me rappelle, il n'y a pas bien longtemps, lors des marches politiques, on a montré beaucoup de fierté, on a montré un exemple à tout le monde entier. Et aujourd'hui, dans cette période difficile, il faut aussi s'armer de patience et être un exemple afin de respecter toutes les consignes qui nous ont été données de la part des docteurs, des scientifiques et de l'État pour que, j'espère, Inch'Allah, on arrive à vaincre ce coronavirus. كارل مجاني، طبعا ثاني وآخر سؤال، كيف ترى تضامن الجزائريين في هذا السياق؟ كيف يجب أن يكون هذا التضامن؟ Écoutez, je pense qu'il y a des instructions qui ont été données et il faut vraiment qu'on soit solidaire de ces instructions et qu'on les respecte à la lettre. Aujourd'hui, il y a un mouvement mondial où on dit qu'il faut rester chez nous. Je pense que la première précaution à prendre, c'est vraiment de respecter cela, de rester au maximum chez nous, de limiter les déplacements en dehors du domicile
au maximum, de se laver les mains, d'éviter tous les contacts avec la bouche, les yeux, de se protéger au maximum pour faire en sorte qu'on s'en sorte très rapidement de cette situation un petit peu compliquée. Et surtout, vous savez, on a été quelques-uns à travers les réseaux sociaux à lancer un mouvement de solidarité. C'est Rafik Saifi, que tout le monde connaît, qui a lancé une chaîne où on fait un appel aux dons de tout le monde pour venir en aide au milieu hospitalier en Algérie et de faire en sorte que les hôpitaux aient beaucoup plus de moyens pour pouvoir traiter cette épidémie et que très rapidement, Inch'Allah, on puisse ressortir dehors et retrouver le sourire comme c'était le cas il n'y a pas si longtemps que ça. إن شاء الله كارل مجاني، شكرا لك، كنت معنا على المباشر من فرنسا عبر اتصال هاتفي. صالح عبود باي، الاتحادية الجزائرية لكرة القدم، بادرت بالحديث عن وضع مقر سيدي موسى، مركز سيدي موسى تحت إمرة الدولة الجزائرية في حالة ما تطلب الأمر أو الوضع. اليوم نحن أمام وضع فعلا يتطلب ذلك. إلى أين وصلت ربما الاتصالات في هذا السياق؟ أولا نقول باللي باش ما نخصوش غير الاتحاد الجزائري لكرة القدم، كل العائلة الكروية كانت سباقة نظن بالمبادرات وبعث الرسائل الهادفة، سواء عن طريق رئيس الرابطة الموجود معنا سيد مدور المشكور على ذلك، رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم سيد جمال بالماضي اللي كان أول رسالة تاعو كان لها تأثير يعني في الإعلام وفي شبكات التواصل الاجتماعي، ثم عائلة اللاعبين الدوليين، لاعبين محليين اللي هما الآخرين يعني بادروا بأمور يعني جد هادفة. أما بالنسبة لهذا الأمر هذا نظن باللي هذا واجب على الاتحاد الجزائري لكرة القدم ولا على الأندية ولا على كل الهيئات والمؤسسات أنها توضع يعني للدولة الجزائرية المرافق اللي موجودة عندها. ونظن باللي مركز سيدي موسى اللي راهو الشطر منه راهو في ورشة، لكن الشطر الثاني البارحة واليوم راهو في مرحلة وعملية تعقيم باش يجهز ان شاء الله يكون تحت تصرف السلطات الصحيه. احنا ما نتمناوش ذلك ان شاء الله، يعني تفوت علينا الازمه هذه برفق وسلام ان شاء الله. طبعا. اليك ياسمين. أستاذ ياسين برويلة، وقفنا على بعض المبادرات من الفرق واللاعبين، هل هي كافية في نظرك؟ نظن أن ما نقدروش نقيسوا نقولوا كافية أو غير كافية في مرحلة مثل هذه بهذه الخطورة. نظن بأن الجزائر، وإذا اختصرنا الكلام على قطاع الشباب والرياضة، نظن بأن فيه إمكانيات كبيرة قادرين نجندوها وبسرعة فائقة. وأقصد بذلك دور الشباب، مراكز التحضير المختلفة في سيدي بلعباس، في سطيف، في مختلف، في عنابة، في مختلف جهات الوطن، وفيها ربما لا تستغل طيلة العام في فترات معينة. والآن بما أن الكل ماكث في البيت، نظن أن ينبغي أن نسرع في تجهيزها وتعقيمها إلى آخره واستعمالها عند الحاجة. هذا من جهة. من جهة أخرى كما قال سي عبود، بادرت الأسرة الرياضية يعني هي مشكورة بمبادرات قيمة تحسب لها إن شاء الله. فريق شبيبة القبائل في تيزي وزو، الاتحادية الجزائرية، نظن سي مدوار ربما أدرى مني لتقديم مزيد من المعلومات، وكذلك الرياضيين اللي هم أيضا راهم مجندين، راهم حاضرين، راهم يلبيوا في النداءات تاع وسائل الإعلام باش يقوموا بالتحسيس والتوعية. نظن بأن الآن أنا حبيت نقول حاجة لو سمحتم. تفضل. أكيد. خرجنا دوكا من التحسيس والتوعية. نعم. الآن لازم تطبيق فعلا. التزام. لازم لنا حراك. خرجنا، حبس الحراك كما قال السيد الرئيس مبارك، حبس بسبب هذه المحنة هذه، وحنا مقبلين على شهر رمضان. يعني المطلوب منا أننا هذيك الهبة بهذيك القيم بهذيك الصورة اللي خرجنا بها من الحراك، أننا الآن يكون عندنا حراك صحي توعوي.
يتركز على 4 نقاط أساسية، وهذا في نظري. نعم. أولا الوعي الجماعي كأمة. ثانيا يكون الحذر والحيطة. ثالثا الانضباط. الصين إلى نجحت خاطش كاين انضباط، لازم نكونوا منضبطين. ورابعا التضامن، لأننا في شهر رمضان راح نبدلوا كاع السلوكات نتاعنا، نمتنعوا على أشياء كثيرة. لازم الآن عندنا فرصة باش نعاودوا نجربوا نفوسنا، كل واحد فينا، أنه مثلا النظافة ماشي حتى يجي الوباء، الاحترام الآخر، التضامن، كل هذا في هذه الفترة ملزوم علينا، ما عندناش خيار واحد آخر. نعم. لا قدر الله. شكرا. فعلا جميلة هذه النقاط وهذه الرسائل ال4. ياسين دائما ما يتحدث يعني بدون مجاملة بخبرة السنوات كمواطن جزائري أولا، ابن حي شعبي ثانيا، وكإعلامي قدير من المدرسة الجميلة التي نفخر بها في التلفزيون الجزائري. وعلى فكرة التلفزيون الجزائري بإشراف السيد المدير العام تحدث عن تكييف الشبكة البرامجية عبر قنوات التلفزيون الجزائري لتكون للعائلة الجزائرية لترافقها، ليرى فيها المواطن الجزائري، الطفل الجزائري، الأم والأب الجزائري والشيخ والعجوز الجزائرية ما يريد بإذن الله تعالى في الأيام القادمة. عبد الكريم مدور كرئيس الرابطة التي شرعت في عديد الإجراءات، أيضا الرابطة التي بإمكانها اليوم أن تتبنى سياق عام. هناك مبادرات فردية بالنسبة لفرق، نتحدث عن أهلي برج بوعريريج، مبادرة جميلة، مبادرة شباب بالوزداد جميلة، مبادرات في فردية في فريق مولودية الجزائر مثلا، اتحاد الجزائر، شباب قسنطينة، كل هذه الفرق، شبيبة الثورة، أولمبي شلف، كل الفرق الجزائرية، وإن نسيت بعض الإسماوات العذر لي. كيف يمكن أن نضع كل هذه المبادرات في قالب واحد من أجل أن يكون الهدف واحد حتى لا تتشتت المبادرات الفردية؟ أكيد الرابطة كانت سباقة مع الفيدرالية الجزائرية كرة قدم في وضع برامج، وشفتوها كاع ولاحظتوها، ما نعاودوش نرجعوا لها، ولكن نتكلموا على المستقبل. كاين بعض المبادرات من فرق جزائرية، فرق في الشرق، في الغرب، في الوسط، كاين فرق اللي عندهم الامكانيات، ونتمنى ان تتسع يعني كما اللاعبين تاع شباب الوزداد عطاو 25% من الشهريه تاعهم، نتمنى لما لا كل الفرق الجزائريه دير ان يعني ان سالير. الحاج احتفظ بالفكره، اقاطعك، اشتقت لمجيد بوقره؟ نعم، مجيد بوقره اشتقت له؟ هو معنا الان عبر الهاتف، نسمعه ثم نعود. مجيد مساء الخير، أنت معنا من الإمارات العربية المتحدة. مجيد، نعرف أنك تعيش بأحاسيسك بأحاسيس الجزائري هذه المحنة ولو عن بعد، رسالتك للمواطن الجزائري وللجمهور الجزائري الذي يقدر كلمة مجيد بوقرة صانع أفراح المنتخب دائما. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام عليكم. C'est vrai que Dorcar on a dans une période très difficile avec le coronavirus. En plus, subhanallah, je devais voyager en Algérie le 16 mars et j'ai dû annuler le vol par rapport à justement à ce virus. Donc là, il n'y a rien de solution. La meilleure des solutions, c'est de rester à la maison au maximum possible. Parce que si nous gardons au Fedar, ça permettra justement au personnel médical, à tous les hôpitaux, d'avoir moins de personnes, de pouvoir soigner les personnes justement qui seront déjà sur place. Et j'en profite aussi pour le message pour tous le corps hospitalier médical. Inch'Allah, on leur souhaite bon courage. Qu'aujourd'hui, c'est eux les héros, c'est eux qui vont nous aider à nous soigner, à éviter à propager cette maladie. Et aussi à tous les malades et à tous les décès qui ont été récemment, que j'ai vu dans les journaux qu'il y a eu certains morts. Rabbi Rahman, et Inch'Allah, ça va se passer. Mais il faut pas paniquer parce qu'aujourd'hui, Lyon, 90% des cas guérissent naturellement. Donc, il ne faut pas s'inquiéter là-dessus. Mais la meilleure des solutions, nous gardons futar. Il n'y a pas le choix. Partout dans le monde, tout le monde fait ça. C'est la seule solution pour éviter justement la transmission entre personnes. Donc, voilà, c'est le message que je peux donner
والشعب الجزائري. جو سي كو سي با ديفيسيل سي با كومبليكي pardon سي كومبليكي et l'occasion aussi de rester avec les enfants. Là dans le cas ça fait plus d'une semaine راني في الدار مع les enfants. Quand j'étais entraîneur ما كانش عندي الوقت باش نقعد معاهم. Et là, subhanallah, c'est quelque chose de magnifique parce que je les ai jamais connus comme ça. Je fais l'école avec eux, je leur fais des devoirs et ça crée quelque chose aussi. Donc, d'un côté, il y a un khayr de rester à la maison parce qu'on profite d'être en famille, ce qu'on n'a pas pu faire. Donc voilà, il y a plein de messages. Mais le plus important, s'il vous plaît, restez à la maison. Gardez au fidèle, c'est le message le plus important pour permettre à tout le monde d'éviter de propager la maladie. Inch'Allah, Rabbi, Inch'Allah, il va nous trouver une solution rapidement. إن شاء الله. مجيد بوقرة، شكرا لك، كنت معنا عبر الهاتف من الإمارات العربية المتحدة. نعود إليك الحاج، وآسف على المقاطعة. لا يعني لاعب بوقرة لاعب يعني الفريق الوطني وقائد الفريق الوطني، ومداخلته اكيد تفيد الشعب الجزائري. نظن ندائي الى رؤساء الانديه وبدبرهم اللاعبين والمدربين وكل الطواقم يعني باش يتبرعوا بشهر، كي نقولوا شهرين ما سالاريال ولا ما سالاريال، كاين الفرق ما بين 500 مليون الى 6 ملاير. يعني نظن لو كان 32 فريق يتبرعوا بهذا المبلغ نظن راح يعني تفيد. وهذا هذا الاموال ماهيش رايحه تروح للناس اللي لاباس عليهم، تروح للفقراء اللي هذوك عندهم العمل القوت اليومي، اللي خدام تاع النهار، اللي ما عندوش كي يقعد في الدار، معليش يقعد في الدار، ولكن تكون هذا المنحه توصلوا. نظن هذا تفيد بزاف الشعب الجزائري وتفيد الناس اللي يعني يقعدوا مع العائله تاعهم من اجل باش يعني يحموا نفوسهم ويحموا المجتمع الجزائري. هذه بادره يعني لو كان يقوموا بها رؤساء الانديه، حنا ما عندناش سلطه عليهم، ولكن هنا الوعي يتغلب على النفس أمارة بالسوء. النفس يعني في بعض الأحيان حتى تتألم باش تطبق. نظن لو كان هذا الإنسان اللي هو لاعب، وهذا الإنسان اللي هو مدرب، وهذا الإنسان اللي هو رئيس ولا مسير يعني يدير هذه المبادرة، نظن هذه يعني بادرة يعني فيها كثير من الأمور الإيجابية. وممكن إذا كان يعني كان عجز، حنا يعني رابطة اكيد والمكتب تاع الرابطه نقدروا يعني نعاونوهم في الظرف الراهن. ومن بعد يتم يعني باش نقلعوا لهم من العائدات تاعهم. وهذا يعني اعانه الشعب الجزائري، الشعب الميسور، الشعب اللي ما عندوش يعني المدخول تاعو وحاب يقعد في الدار تاعو باش يحمي نفسه ويحمي العائله.